الموضوع ده معلش يعني. انا عارف. لا ما انا عارف انك عارف يا كامل، انا عارف انك عارف. كنت انا والمهندس محلب بنزور هنا اسكندريه بافتتاح حاجه، فقلت له ايه ال 2016 ايه اللي موجود في البحر ده؟ ايه المينا دي؟ ايه ده؟ ايه البلد دي؟ هو حد يزعل مني ايه؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ شيلوا الكلام ده وجاب هي قناه السويس وحاجات تانيه واتشالت، ومنها كانت مركب رزق غرقانه بالكامل، وفي بعضها كان فيها متفجرات تحت في البحر، صح كده؟ تمام يا فندم. انا بقول كده ليه؟ انت النهارده بتشوفها كده، بس عشان يتشالوا دول بفلوس، مش كده يا كامل؟ تمام يا فندم. وعشان يتعمل ده كله بفلوس، عشان تبقى المينا مينا، مش اسمها مينا، تبقى ايه؟ مينا حقيقي، مش اسمها مينا. كان الاول اسمها مينا. طب لسه الحلم دي خطوة من ألف خطوة إن شاء الله.